كي تنحي ال puce نتاعك من تليفونك وتحطها في اي تليفون اخر وتعمل *999#، راهو باش يخرج لك IMEI valide، معناها باش يخرج لك اللي تليفون مسجل، وهو التليفون ينجم يكون ماهوش مسجل. برشا عباد قاعدين يتحايلوا بالطريقة ذي، يبدا تليفونه ماهوش مسجل ولا فيه مشكلة نتاع تسجيل ولا ماهوش باش يتسجل، c'est bon متبلوكي، و quand même يبيعوا ودز تخطف. هاو كنتي تاخذ تجرب التليفون منا، تحل الكاميرا، تجرب réseau، تجرب الدنيا كل، bien sûr باش تحط ال puce نتاعك، زعما هو متاكد هكايا وواثق من روحه على الاخر، ويقول لك اعمل *999# وشوف يا ولدي تليفون مسجل جو باهي، باش يخرج لك ال IMEI valide على خاطر ال puce نتاعك. تقعد تقرا في ال IMEI نتاع تليفونك القديم، تقعد مده تقرا في ال IMEI نتاع تليفونك القديم، من بعد باش تقرا ال IMEI الجديد نتاع التليفون اللي حطيت فيه ال puce. Donc برشا عباد قاعدة تتكعبر لهم بالحكاية ذي، ياخذ تليفون ومتاكد على روحه اليوم مسجل، بعد نهار نهارين يبعث له message سجلني، يدخل يلقى التليفون متبلوكي وفيه مشكلة وما يتسجلش ويطلع في القجر. برشا عباد قاعدة تكعبر لهم في الحكاية ذي، donc ردوا بالكم وثبتوا. كيفاش تثبتوا؟ تدخل على ال site الناتن نتاع سجلني، ال site الناتن نتاع سجلني، تدخل الاولانية تلقى vérification d'IMEI درا شنو، تعمل تحط l'IMEI تاع التليفون هاك ال numéro الطويل هذاك وتشوف مسجل ماهوش مسجل شنو l'état نتاعو. ما فما حتى طريقه اخرى باش تعرف بها، باش تحط ال puce نتاعك باش يقعد يقرا لك في l'IMEI نتاعك. OK، سايسوا رواحكم، سلام.